هل رأى الحب سيجارة؟ سيجارة. ايه اخذ عنه، تفضل. ليك دخلك دخلك، شوف لي عيني فيها شيء. كيف يعني؟ شوف ليها في بقلبها شيء؟ لا. طيب طيب شوفها حمراء؟ ايه حمراء مثل الدم يا زلمة. طيب عم توجعني؟ ليه؟ انا شوف لي عيني حمراء؟ ايه. هلا بس تصير خضرا قلي لامشي. كم مرحبا شباب. هلا. يعطيكم العافية. هلا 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 هلا. في محل فواكه هون له تقريبا شي يومين مسكر، هيدا اللي هون على الزاوية. ايه. بتعرفوا شي ليه مسكر؟ ايه هيدا محل فواكه. ايه ايه هيدا محل فواكه. توفى اعطاك عمره هيدا. نعم؟ مات. محل فواكه اعطاني عمره؟ ايه توفى. كيف مات؟ هيدا حرام كان نايم، مدري شيء اجاه كابوس عم بخبرونا. ايه اجاه كابوس قام مات من الخوخ. مات من الخوخ؟ ما الحق عليكم، الحق علي، انا سالتكم بدي تستركم ستر. كم بنينا من خيال حولنا. يو معلم تاكسي. هلا شباب. فاضي معلم؟ ايه فاضي، تفضلوا. ما زالك فاضي، نزلنا لعبنا شي دق طاولة. شو البضاعة انت ويالك ملا اثنين، روح يا. وتفت بيه. ايه ايه يا ندم يا ندم.